السلام عليكم، وياكم يوسف من قناة فيديوهات عشوائية. فاليوم عندنا احسن طريقة حتى تثبت بيها لعبة روبلوكس. اول ما تسويها تلقى هذا الرابط جوا بالوصف، تدخل عليه وحيدخلك، تدخل هيجي حيدخلك على هاي الواجهة. هسه مثل ما تشوفون قدامكم حيدخلك على الواجهة، تدوس تحميل بس. اول ما تدوس تحميل ثاني شوية دوس تنزيل، مبروك. وبعد ما تنزل هذا البرنامج، طبعا انا محمله من زمان مثل ما تشوفون، دوس على التفاصيل. العفو، طبعا هذا البرنامج انا محمله مثل ما تشوفون هذا، فدوس له غلط هذا لان ما يحتاج. حتدوس عليه هيجي وتحمله، طبعا انا محمله لهالسبب ما يدخلني. فوين تروح؟ تطبع البرنامج هذا اسمه اي بي كي بيور، هذا شوفوا طبع عليه. انا اللعبة عندي وصلت 46. اول ما تطبع البرنامج راح يفتح لك واجهة، راح يفتح لك هاي الواجهة. تدوس هنا على البحث وتكتب روبلوكس بالعربي لو بالانجليزي بكيفك انت، وحطيت تلقاها اول وحدة. طبعا انا من حملتها من نص ساعة، فلهذا السبب وصلت 51 وما تطول ولا ثانية من عندك. يا شباب هذا كان فيديو اليوم، اذا عجبك لا تنسى تضغط لايك واشترك بالقناة، نزلكم بعد فيديوهات مال هاكات وتدلون وانتم على راسي، ومع السلامة.